السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدر في فيديو جديد في وحدة لا كونتابيليتي جينيرال. الفيديو رقم 5. اليوم غنديرو التصحيح ديال واحد 3 ديال التمارين ديال لو بيلون. كتذكير ديجا هضرنا على لو بيلون، هو واحد دوكيمون كونطابل بطبيعة الحال ولا état de synthèse comptable qui décrit la situation du patrimoine de l'entreprise, qui décrit l'image fidèle de l'entreprise d'une dans un moment donné ولا في واحد لا دات اللي هي معروفه، سواء كان في لو ديبي ديال ليكزيرسيس كونطابل ولا في لا فان ديكزيرسيس كونطابل. لا ديفيرونس بيناتهم هو انه دائما في لا فان ديكزيرسيس كونطابل كتكون عندها ريزولتا، سواء كانت سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور على حسب. اذا باش نفهموا التمرين ديال اليوم او التمارين اللي غنديروا ديال اليوم ديال لو بيلون غيكونوا على الشكل التالي، على انه واحد لونتربريز بغات دير الكومونسمون ديال لاكتيفيتي ديالها ولا ديال ليكزيرسيس ديالها، و الى رياليز واحد لونسومبل ديال لي زوبيراسيون ديال لاكيزيسيون ولا ديال لي زومبلوا و دي ريسورس. اي بور كريي ولا يتابليغ هذاك لو بيلون نيسيسيت واحد الكلاسمون ديال هذوك لي زيليمون سولون لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان. الوغ اول حاجه 1/1/2000 مسيو Alpha crée sa propre entreprise et commence son commerce avec un capital. عطاونا الكابيتال ديال 200,000 درهم. اول حاجه دائما لو كابيتال كيكون 11 كلاس واحد. الا كان كابيتال سوسيال بطبيعه الحال غيكون في الفينانسمون بيرمانون، يعني كلاس 1 فينانسمون بيرمانون. Au cours de l'année 2000 elle a réalisé un certain nombre d'opérations et se retrouve fin 2000 avec la situation suivante. عندنا هاد لي زيليمون اللي مطلوب منا établir le bilan de l'entreprise Alpha في 31/12/2000. بطبيعة الحال نكلاسيو هاد لي زيليمون اللي عندنا. قبل ما نكلاسيو هادشي ديجا عندنا الكابيتال غيكون في الباسيف، هي الاولى وغيكون بالضبط في كلاس 1. دابا غندير لكم واحد، يعني ما تشوفوش لي زيليمون ولكن غير باش تفهموا اكثر. دابا هادو ما تشوفوهمش، دابا ما تركزوش عليهم. عندنا كلاس 1 كلاس يعني 1 جوج هو لاكتيف موبيليزي، 3 لاكتيف سيكلون، 4 الباسيف سيكلون، 5 تريزوري اكتيف وباسيف. نرجعوا دابا انا خصني نكلاسي هاد لي زيليمون كل وحده اللوحه في كلاس. كابيتال هو الاول في كلاس 1 فينانسمون بيرمانون، هاو كابيتال سوسيال 200,000 درهم في كابيتال بروبر كابيتال سوسيال بالضبط داخل في فينانسمون بيرمانون كلاس 1. اسبيس اون كيس، فيما تسمع اسبيس اون كيس دائما في لاكيس. لاكيس كاينه في تريزوري كلاس 5 وفي لا تريزوري اكتيف، يعني الفلوس عندي في لاكيس. ها هو تريزوري اكتيف، ها لاكيس، ها لو مونطون. ديبو اون بنك، ديبو اون بنك الفلوس عندي في لا بنك، وديعه في البنك 35,000 درهم، حتى هي في لا تريزوري اكتيف 35,000 درهم. ها هي فون كوميرسيال. دائما لو فون كوميرسيال هو واحد دي موبيليزاسيون لي انكوربوريل، يعني نون توشابل، ما كنقدروش نقيسوه. كنقولوا لونتربريز راه عندها واحد السمعه، عندها واحد لو فون كوميرسيال ديالها، عندها واحد يعني كليونتيل ديالها فون كوميرسيال. هذاك لو فون كوميرسيال سوغا ايموبيليزي دو مانيير دورابل عند لونتربريز، يفوت عندها اكثر من عام سو فورم دي زومبلوا في لاكتيف ايموبيليزي، وبالضبط هو ايموبيليزاسيون انكوربوريل. ها هو ايموبيليزاسيون انكوربوريل لو فون كوميرسيال 25,000 درهم. كنبدا نكلاسي dette envers les fournisseurs. dette envers les fournisseurs يعني لي فورنيسور كيتسالوني dette، وبما انه ما حددش غالبا غيكون في الباسيف سيركلون دائما. ديت فورنيسور عادي يعني اقل من عام في الباسيف سيركلون كلاس 4. ها هو الباسيف سيركلون كلاس 4. dette du passif سيركلون فورنيسور المونطون ديالو. ماتيريال اي اوتياج، ماتيريال دو ترونسبور، هادو بجوج باينين، يعني لي ماتيريال شي حاجه اللي غتفوت عند لونتربريز اكثر من عام، ماتيريال شي حاجه اللي كبيره ويعني بحال فواتور هنا لي ماشين الى اخره، غيكونوا سو فورم دي ايموبيليزاسيون كوربوريل وكيكونوا في لاكتيف ايموبيليزي كلاس 2. ها هو لاكتيف ايموبيليزي، وخصنا نجيو هنا ونكتبوا ليموبيليزاسيون كوربوريل. ماتيريال انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج كنكتبوا، ماتيريال ترونسبور كنكتبوا. emprunt obligataire كاين في الفينانسمون بيرمانون بالضبط في لي ديت دو فينانسمون.
يعني حتى هو الون تيرم ديما فاش تسمع امبران عارفه انه اكثر من عام. ها واش شوف لي ديت دو فينونسمون امبران اوبليغاتير يعني في كلاس واحد فينونسمون بيرمانون. الكونستريكسيون البنايات شي حاجه اللي هي كوربوريل ملموسه كتفوت على لونتربريز اكثر من عام. اكتيف ايموبيليزي في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. هاي هنا كونستريكسيون في لاكتيف ايموبيليزي كلاس جوج ايموبيليزاسيون كوربوريل. خاصك تكتب هنا نورمالمون. مارشانديز سلعه. مارشانديز سلعه كتكون لي مارشانديز دائما سو فورم دي ستوك. هاد لي مارشانديز سو فورم دي ستوك. لي ستوك حنا عارفين كيكونوا في كلاس 3 في لاكتيف سيكيلون. هاي شوف لي ستوك في لاكتيف سيكيلون مارشانديز بلو مونطون ديالهم. اخر حاجه كريونس كليون يعني كليون كنتسالوه. دائما الكليون كنتسالو واحد المده اللي هي اقل من عام. لي زيليمون اللي كنتسالوهم كيكون في لاكتيف سيكيلون. دائما لاكتيف سيكيلون فيه ثلاثه الحوايج. تذكير لي ستوك لي كريونس كليون تي في بي. اذا الكريونس كليون يكون في كلاس 3 كريونس دو لاكتيف سيكيلون كليون 37. وهنا تساليت كلشي كنحسب 347000 كنحسب 347000 لقيت لاكتيف كيساوي باسيف صافي ما عنديش مشكله. وندوزو التمرين الثاني. سيتي 777 vous communique les informations suivantes au 1er janvier 2000. الفورنيسور دائما الفورنيسور في كلاس 4 في الباسيف سيركيلون. لومبران دائما كيكون في كلاس 1 كلاس 1 ولا كلاس 1 كنقولوا. لومبران في الفينونسمون بيرمانون في لي ديت دو فينونسمون. كليون دائما كريونس كليون في لاكتيف سيركيلون كلاس 3. لو كابيتال دائما كابيتال في الفينونسمون بيرمانون بالضبط في لي كابيتال بروب 2,500,000 مع حتى الريزولتا حتى هي غتكون في الفينونسمون بيرمانون. دائما كتكون في الفينونسمون بيرمانون كلاس 1. لا كاس في كلاس 5 50,000 درهم تريزوري اكتيف. تيران غيكون في لاكتيف ايموبيليزي سو فورم دي كونستريكسيون كنقولوا كونستريكسيون ولا كاين تيران كاين يعني الكونت ولا سو كونت ديال تيران. بروفي براءة الاختراع حتى هو كلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي بالضبط في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. مارشانديز سو فورم سلعه يعني ستوك دو مارشانديز مليون غادي تكون في لاكتيف سيكيلون كلاس 3 في لي ستوك. لي فري ديتابليسمون 600,000 درهم كيكونوا في لي زيموبيليزاسيون نون فالور بطبيعه الحال كيكونوا نون فالور. لي فري بريليمينير في كلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي. لي تيتر دو بارتيسيباسيون حتى هو في كلاس 2 لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. لي تيتر دو بلاسمون هادو سو سون دي زاكسيون اللي هما يعني ماشي تي في بي راه تحت تي في بي. هادو راه كيكونوا في كلاس 3 في تريزوري اكتيف سو فورم دي تريزوري اكتيف. الباتيمون 1,400,000 يعني سو سون دي زاكسيون. الباتيمون 1,450,000 سو فورم يعني كونستريكسيون غيكون في ليموبيليزاسيون كوربوريل في لاكتيف موبيليزي كلاس جوج. كريونسي بريتور هادو بجوج يعني هما اللي كيتسالوني. غير الفرق بين كريونسي و بريتور انه كريونسي دوغلا غادي كيتسالني في اقل من عام وبريتور كيتسالني في اكثر من عام. اذا هذا كيتسالني غيكون في الباسيف سيركيلون اقل من عام. هذا كيتسالني اكثر من عام غيكون في الفينونسمون بيرمانون في كلاس 1 في لي ديت دو فينونسمون. اذا كما كتشوفوا لي كريونسي فورنيسور البريتور كيف قلت لكم. لومبران ريزولتا كابيتال في الفينونسمون بيرمانون. لاكتيف ايموبيليزي شنو فيها لي تيتر دو بارتيسيباسيون بروفي تيران باتيمون marchandises clients, trésorerie actif à titre de placement et la caisse. Alors, l'exercice ثالث سهل بزاف. Le bilan de l'entreprise SA 31/12/99 on tire les informations suivantes. Emprunt في الفينونسمون بيرمانون كلاس 1. كابيتال في كلاس 1 حتى هو الفينونسمون بيرمانون. كليون في كلاس 3 في لي ستوك لاكتيف سيكيلون. ماتيريال دو ترونسبور في الكلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي ايموبيليزاسيون كوربوريل. الفورنيسور كلاس 4 الباسيف سيكيلون. لا كاس عندي مجهول المونطون كلاس 5 تريزوري اكتيف. مارشانديز كلاس 3 في لي ستوك لاكتيف سيكيلون. لا بنك في كلاس 5 تريزوري اكتيف. السؤال هو كيفاش نجبد هاد لي مونطون. دائما كلاسي لي زيليمون سولون لوردر ديال لاكتيف اي باسيف. يعني شوف عندك في لاكتيف وشوش عندك في الباسيف وراه غادي تجبد لي زيليمون علما انه لا كيس اي دو بنك ساشون كو لا كيس ريبريزونت الخمس من لا تريزوري. دابا لا تريزوري شنو فيها لا كيس ولا بنك. الا جبدت انا لو مونطون ديال لا كيس ولا بنك
راه الخمس منها غيكون ديال لاكيس. اذا شنو غنديرو؟ دائما نخدمو بالبرانسيپ ديال لاكتيف كيساوي باسيف. اول حاجه نمشي نشوف باسيف حيت عندي لي زيليمون ديال باسيف كاملين. عندي في الباسيف ثلاثه الحوايج، عندي لومبران، كابيتال، فورنيسور، ثلاثه الحوايج. 1,500,000 3,600,000 300,000 ها هما 1,500,000 3,600,000 300,000. هادشي اللي عندي في الباسيف. لو ريست غيكون في لاكتيف، يعني دوك ثلاثه الاخرين اللي هو كليون عندي، ماتيريال، المارشانديز هذا عنده لي مونطون ديالهم وزائد جوج ما عنديش لي مونطون ديالهم. ها هما لاكتيف هادو عندي لي مونطون ديالهم زائد دوك جوج ما عنديش لي مونطون ديالهم. الباسيف انا عارف المونطون ديالو 5,400,000. لاكتيف غنجمع هاد لي مونطون عطاني 4,650,000 زائد لا بونك زائد لاكيس. وانا كنعرف انني خصني نحترم واحد المبدا اللي هو لاكتيف خصو يساوي الباسيف. صافي الباسيف خصو يساوي لاكتيف بحال عندي الباسيف 5,400,000 ها هو. لاكتيف عندي هو هذا. صافي بقاو عندي جوج مجاهيل اللي هما لا بونك زائد لاكيس، وهادو ندي المجاهيل في جهه والمعالم في جهه. اذا لا بونك زائد لاكيس كيساوي 750,000. شنو هو لا بونك زائد لاكيس؟ هي لا تريزوري. وشنو هي لا تريزوري؟ هي 750,000. نبداو. عندي معلومه لاكيس كيساوي 1/5 في لا تريزوري. لاكيس كيساوي 1/5. شنو هي لا تريزوري؟ هي 750,000. صافي لاكيس كتساوي 150,000. غنعوض لاكيس دابا ب 150 غتعطيني لا بونك هي 600. اون تراسي لي زيليمون ديال البيلون. ماتيريال هنايا في لاكتيف موبيليزي، مارشانديز والكليون في لاكتيف شاكلون، لا بونك ولاكيس في تريزوري اكتيف، الكابيتال والامبران في الفينونسمون بيرمانون، والفورنيسور في الباسيف ساكلون، ولقى ليغاليتي بين لاكتيف والباسيف. اذا هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم وفهمتوا هاد لي زيليمون كيفاش كنكلاسيهم في البيلون. اذا كان هذا هو الدرس ديال البيلون، الشرح ديال البراتيك ديالو. كان معكم الاستاذ مراد إيدا. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش كومونتير زويون، طاقيو صحابكم باش يستافدوا، ابوني القناه وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. فرجه ممتعه.